السلام عليكم متتبعين وصفات لطيفه، مرحبا بكم. اليوم معايا فيديو جديد ان شاء الله. غادي نوجد معكم العصير الاول. عندي جوج رايبي، كاس ديال الحامض، الباربه. في ال hachoir غندير الباربه، غندير رايبي، وغندير كاس ديال العصير الحامض وغادي نطحنهم. بالنسبة للعصير الثاني، عندي الكرافس وعندي الحامضه وعندي سكينجبير طري والخيار. في ال hachoir غادي ندير الكرافس. هذا العصير مزيان، مفيد للصحه، هذا مزيان، كينقي الذات من السموم. هذا السكينجبير حتى هو غادي نقطعو، والخيار غادي نقطعو حتى هو، كلشي غنطحنو. وحامضه، حامضه غادي نقشرها ونقطعها حتى هي ونزيدها على هاد المكونات. زوين ديال الخلوط. وصافي غادي نطحن. اللي بغى يدير السكر يدير السكر، انا ما غنديرش السكر لان بغيتو الدواء. من بعد ما طحنت العصائر ديالي كيجيو على هذا الشكل. كنتمنى يعجبكم وتجربوهم. الى الفيديو القادم ان شاء الله، بسلامه عليكم.